من بعد التساؤل الكبير اللي كيجي الضياف ديالي على الكرسي ديال salle de bain ديما نقي وعاطيه فيه ريحه زوينه، اليوم نعطيكم l'astuce. كنقبطوا البيكربونات معلقه كبيرة معاها معلقه كبيرة ديال الملحة اللي كنستعملوها ديما، كذلك كنديروا الصابون ديال التنظيف 2 معالق كبار، كنزيدوا عليه سانيكروا 2 معالق كبار على حساب نتوما و la saveur اللي كتعجبكم ولا الريحة اللي كتعجبكم ديال سانيكروا وديال الصابون. كذلك كنزيدوا عليه ماء دافي. من بعد ما كنخلطو مزيان كنديروه في واحد القريعه ما كنستعملوهاش، كنسدو عليه مزيان وكنديروا فتيحات صغار اللي ممكن يخرج لينا منهم هذا المعقم هذا اولا هذا المعطر. من بعد ما كنحيدوا ال couvert ديال la cuvette ديال الطواليت كنحطوا القرعة في l'intérieur، وهكا كنحصلوا على احسن معقم واحسن منظف طواليت ديالنا. الا بغيتو des astuces اخرين خليو لينا commentaire زوين، وما تنساوش تقولوا لينا واش هاد l'astuce كانت في خباركم ولا لا. مرحبا بكم عندنا.